طبعا اليوم جبنا لكم برنامج يقسم الشاشة إلى نصفين، يعني تسوي شاشة ايباد. شلون شاشة الايباد؟ تقدر تنزل، هذا هو البرنامج، تقدر تنزل عن طريق سوق بلاي. تكتب تقسم البرنامج إلى نصفين، قسم الشاشة عفوا إلى قسمين، تطلع لك هذا البرنامج أول واحد، وإذا طلع لك آخر واحد هم عادي ماكو إشكالات، دورة من هنا. بس هو أنا طلع لي أول واحد ثبته، دوس عليه فتح. طبعا استوى نزلته، فراح يطلع لي نفس ما يطلع لكم. هذا هو، انتظر شوية على ما يحمل. حمل، دوسون على هاي، إذا طلع لكم إعلان هم عادي دوسوا إلغاء ويخلص. يطلع لكم هاي الواجهة، تدوسون على هاي، يطلع لكم هاي، تدوسون على آخر اختيار اللي هو هذا، تدوسون هاي على أول اختيار، تدوسون تفعيل، هاي موافق. صار طلعت لنا هاي الأيقونة، شوفوها هاي الأيقونة طلعت لنا. هسه نخرج من البرنامج، نمسح بيانات الدور، نجي على هاي تدوير للشاشة. لازم نشغل تدوير للشاشة، بس أنا مشغلها تدوير للشاشة فعادي، انت إذا مطفية تقدر تشغلها. هسه نطب على البوبجي على مود نسوي كاميرا ايباد. ننتظر على ما تحمل شوية وراجعين. شباب مثل ما تشوفون قدامكم برنامج بعدها ما مشتغل، والهاي بعدنا اصلا ما مفعله، الاعدادات غير اعداداتي، تضرب ما هي والقمزة وين قاصرة. هسه راح نشغله ونشوف شلون راح يصير. ندوسون على الايقونة، هسه يا شباب اشتغل ويانا البرنامج. شوفوا الكاميرا كاميرا ايباد، يعني هسه حتى اللاعب اقدر اشوفه، مو مثل قبل كنت اشوف بس راسه وجسمه شويه من جسمه، هسه حتى رجليه اشوفه. Bak görürsün ne dediğimi sen. لا لا ترجع نفس قبل. شوف هي هاي كاميرا، بس تطب عليه وتشغل برنامج وتدور برنامج شوي شوي تفخره من الشاشة.